السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من قناة صحتك تهمنا. مع أخوكم دكتور خالد جودة، أخصائي التغذية العلاجية، دبلومة وماجستير ودكتوراه التغذية العلاجية. الزغطة، الفواق، الحزوقة، كلها الهيكابس كلها كلها مسميات لحاجة واحدة اللي هي المشهورة بالزغطة. الزغطة أساسا بتبقى نتيجة اضطراب في المسارات العصبية اللي بتقود من الدماغ للحجاب الحاجز. الحجاب الحاجز اللي هو بيبقى زي العضلة اللي هي تحت القفص الصدري. تمام. طيب، اللي بيحصل ان بيحصل اضطراب في المسارات العصبية اللي بتقود من الدماغ للحجاب الحاجز، بينتج عنها ردة فعل ان الحجاب الحاجز بيبدأ يتحرك، فتحصل الحركة اللي هي ايه؟ الحركة الشهيرة دي. وليها اسباب او قد يكون ليها اسباب اخرى، زي مثلا ابتلاع هواء كتير، واحد بياكل لبان كتير، واحد اكل بياكل بسرعه، واحد اكل كميات كتيره ما بيمضغش كويس. فاكرين اسباب الغازات اللي اتكلمنا فيها ولسه هنكملها ان شاء الله؟ قد تكون برضو هي اسباب موضوع الزغطه او الفواق. طب الحلول، واحد جاله زغطه دلوقتي، ازاي الزغطه دي ممكن تروح؟ لانها بتبقى يعني مزعجه قوي. غير ان واحد يقول لك بخ تتخض فايه ف... ف... فتروح الزغطه. ايه الحلول بقى التانية؟ اول حاجة ممكن، ودي طبعا مرضى السكر يمتنعون، ما لا تناسب مرضى السكر. هتجيب معلقة سكر وتحطها في بقك وتبدأ تمصها كده بايه؟ بهدوء يعني. بيحصل حاجة اسمها فعل منعكس، ان المخ بيبدأ يسيبه من ردة فعل الحجاب الحاجز ويبدأ يركز. ايه ده؟ إيه الاحساس اللي انا حاسه ده؟ إيه الحبيبات دي وايه الطعم ده؟ فيبدأ يركز مع الفم واللعاب ويترك الحجاب الحاجز، فكأنك بتلهي المخ عن الحجاب الحاجز فتتوقف الضغط. تمام. تحط معلقه سكر وتبدا تمصها كده. اولا الحبيبات اللي بتدي اللي هو الاحساس الحبيبي ده، بالاضافه للطعم وانت بتمصها واحده واحده، تبدا تفرز اللعاب، فده يشغل مخك عن حجابك الحاجز ويبدا يركز مع فمك. تاني حاجه، تجيب ليمونه او نص ليمونه وتعض عليها. ملمس قشره الليمون طبعا مع الطعم الحامضي بتاع الليمون هيخلي برضو مخك ما يركزش مع الحجاب الحاجز، ويبدأ يركز ايه الحاجة الغريبة اللي ملمسها غريب دي اللي ادتني طعم غريب مرة واحدة. فيبدأ يترك الحجاب الحاجز ويبدأ يركز ايه المشكلة اللي موجودة في الفم دلوقتي. ممكن برضو تحط خل على طرف اللسان، ده برضه هيخلي المخ يتركه من الحجاب الحاجز. صدمه، طعم صعب، طعم الاسيتيك اسيد او طعم الخل او حمض الخليك، فيخلي المخ يتركه من الحجاب الحاجز ويركز معاك في ايه اللي في الفم وايه الطعم العجيب اللي انا حاسس بيه ده وايه اللي حصل والكلام. برضه من الحاجات اللي بيقولوا عليها برضه وهي تنظيم النفس. تجيب كيس ورق وتقوم حاطه، او كيس بلاستيك، وتبدا تتنفس فيه شهيق وزفير كده، تنظم في نفسك بحيث ان انت تلهي مخك بتركيزه عن الحجاب الحاجز، ويبدا يركز معاك في التنفس. هو الراجل ده ماله؟ عنده مشكله في التنفس ولا ايه؟ طب نحلها له ازاي؟ اللي هو تلهي مخك باسمها الفعل المنعكس. يبدا المخ ينشغل بالحاجه الجديده فيترك الحاجه القديمه اللي هي آه، الحجاب الحاجز، او ردة فعل الحجاب الحاجز التي تؤدي الى الفواق او الضغط. ممكن تجيب ميه متلجه بتلج وتبدا تشربها واحده واحده. التلج طبعا الاحساس البارد ده هيخليك برضو، هيخلي مخك يترك الاهتمام بالحركه بتاعت الحجاب الحاجز ويبدا ينشغل ايه الصدمه البارده مره واحده دي في ايه بالظبط. محتاج الجسم ياخد ردة فعل دفاعيه ولا ايه؟ فيبدا يترك ردة فعل الحجاب الحاجز وينشغل بموضوع الماء البارد ده بالتلج، فتتوقف الضغوطه او الفواق. من الحاجات برضو اللي ممكن تعملها وضعيه الركوع.
وتجيب كوبايه تملاها ميه وتكون ميه ساقعه. ما احنا قلنا عشان ايه الميه الساقعه برضو ايه يبدا مخك ينشغل بالبروده. وتبدا توطي كده وتشرب من الطرف البعيد مش الطرف القريب ده، سهل تشرب منه وانت واقف، لكن هتشرب منه ازاي وانت منحني؟ وتبدا تحاول تشرب بالطريقه دي الميه واحده واحده. فالوضعيه دي طبعا مع الضغط على الحجاب الحاجز مع الميه البارده هتخلي مخك ينشغل ويترك ردة فعل الحجاب الحاجز فتتوقف الضغط. ممكن تقعد او تنام على ظهرك وتضم ركبتك لصدرك وتحضنها وتنحني كده وتقعد تضغط على نفسك. فبرضه دي وضعيه وضعيه مش مريحه، ووضعيه فيها شده، فهتبدا مخك ينصرف عن الاهتمام بالحجاب الحاجز ويركز معاك في وضعيه جسمك الجديده، فتنتهي الزغطه او ينتهي الفواق. ممكن تجيب كيس وتملاه ميه سخنه وتبدا تحطه فوق الحجاب الحاجز، المنطقه اللي تحت القفص الصدري دي، فهتبدا الميه السخنه تعمل ريلاكسيشن، تبدا تفك القفشه اللي موجوده في الحجاب الحاجز. فلما الحجاب الحاجز يبدا يفك يبدا ايه الدنيا يعني تتصلح، وبالتالي تنتهي الزغطه او الفواق اللي هي نتيجه رده فعله اللي هو الحجاب الحاجز ردة فعله. فلما هو يفك ويبدا يعني ايه يحصل له ريلاكسيشن تبدا الدنيا تتظبط، وبالتالي يروح الفواق او تروح الضغط. تمام، يبقى احنا كده اتكلمنا عن اكتر من حاجه ممكن تستعملها لعلاج الضغطه او ان انت تقضي على الضغطه. وممكن تكتم نفسك على قد ما تقدر لفتره طويله وتبدا تطلعه واحده واحده، برضه يبدا مخك ينشغل الراجل ده ماله مفيش هوا ليه، هي محتاج ان انا اجند اجهزه الدفاعيه عشان احافظ على جسمه، فيترك الانشغال بالحجاب الحاجز ويبدا يشوف امر التنفس. تمام، فتنتهي الضغط. الموضوع ان انت بتحاول تلفت انتباه عقلك لحاجه تانية بنسميها الفعل المنعكس. تمام، اعتقد يعني اتكلمنا عن كذا طريقه ممكن تجربوا واحده او اتنين او تجربوهم كلهم لو كانت الزغطه جامده، وشوفوا انهي واحده هتصلح مع حضراتكم. وانا جربت موضوع السكر كذا مره وبيجيب نتيجه يعني. طبعا نحاول ما يبقاش واحد عنده زغطه وتعبان ويقوم يمضغ لبان يدخل هواء. فاكرين اسباب الغازات اللي اتكلمنا فيها في الفيديوهات اللي فاتت؟ يدخل هواء كتير يرجع يقول لك انا الزغطه زادت او ما بتروحش او رجعت لي تاني، او ياكل بسرعه، تمام، او يزلط. الكلام ده ما يناسبش طالما انت عندك زغطه. او يعني حاول ان انت ايه ما تستفزش الحجاب الحاجز ان هو يبدا يدي ردة فعل تضايقك. تمام، خلي بالكم من نفسكم وصحتك تهم.